مجمرة قرص واكل لو تهاجر نسم طرح زجزء وهاجر غيرهم يمق ميتموال نسم توتيم كنبرو خمسة يقولوا طرح يمزحسوا كالي أكل هاجر كمرح يخيل يزول أتحسس ما يقولون سلطان تجري مناسك ركب وقدني قبل دكتور ابراهام بلا فليتم مسح وحاتن شعبيان صمدو كم زفتر زنجرلو اجو غجله فانو امريكا شبرتنياو دما غجله جبر رعد كتبل سيماتهم وطري ኢትዮጵያን ኤርትራን ንአፍሪካ ካላይ ኩናት ዓለም ክኸውን ይኽእል ክብሉ ተንተንቲ ገሊጾም ኣሎም ትራምፕ ተኽሲ ንምቁራጽ ምስ ኢራን ዝረርብ ክጅመር ዝብል ብመሻርክቲ ሃገራት ንዝቀረበ ሓሳብ ነጽጎላ ሰላም ጫና ሃበላ ቤተሰብ ኩል ሚድያ ንሰዓት ዝሓዝናይ ማሕበረታታት ብቀንድ ነጥብታት فلمنا نسنا مكتالكم بخبر بمعدام ناب زردرو مابيلنا كاتوليكاويان باباسات إثيوبياويان نتلك قومن عمد كخونن تلابيام غوباي كاتوليكاويان بتان باباسات إثيوبيا بستفلالي كابيتات إثيوبيا بالعلي سلمان سبات زفتصم متقعات بمخنان زيغاتات تلك قومن مفللاي كنص غنصوي علام فاتيكان نيوز ابزوچ مغلصي اتوم باباسات ابزوبا ارسي بزغاتم زلو ترغاغا عمد عام يخسخفتا كم استسمعم تقيسم بريزيدانت تغوباي بچ كاردينال برهان يسوس دمرو سرافيل بوغنم اتستفصم قتلت نصحات سلمان سباتن عنوت النبرتن كم زحزنم بمغلاط كم زعينه تكبرات بهايمانوت ببحال يخون ببوليتيكا كمخنه كم زيخلو اسميرملم اتوم بچان باباسات بسلطان هيوت سلمان سبات كلاخلو لعلنت حقي كخبرو غبنኛታት ናብ በፍርዲ ከቅርቡ አተሐሳሲቦም ኢትዮጵያን ደማም ሰላም ንምስፋን በሐባር ክሰርሑ ጸዊዕም ኣሎም በኻሊ ወገና ወረዳ ገራልታ ብላዕሊ 36 ሚሊዮን ብር ወጻይ ሳነጽ ፕሮጀክታት ልምዓት ተመረቆም ኣሎም ኣብ ወረዳ ገራልታ ከተማ ጽገሬዳ بمتحوار فاينانس او حاجز بيت صحفه راغم هنصت نحويتن تግራይን تكال ገባር ሰንዳይ የኢንዲፔንደንስ ተሰርሑ ላዕለ 36 ሚሊዮን ብር ዝወዱ ፕሮጀክታት ልምዓት ተመረቆም ኣሎም እቶም ዝተሰርሑ ፕሮጀክታት ሰለስተ ክፍልታት ቤት ፍረ 4 ክፍልታት ምስሓጹር ቤት ጽሕፈት ፖሊስ ክፍሊ መዋልዳን ጣብያ ጣና ገኒ ማዕደል ማይ 4 ኪሎ ሜትር ዝርጋሕ መስመር ማይን 4 መመር ክፍልታት ቀዳማይ ብርክ ቤት ትምህርቲ በዓታ አኾርንያም ኣብቲ ስነ ስርዓት ምረቃ ዝተረኸበዋና ማሓዳር ወረዳ ገራልታ تول دبرها قبر مدن مستوم تسري حمد الله بروجكتات مسرة المعات عبيتن بركز بول محبراون كتبون تجمعات حزب فتحون سلزخون بيشم حزب من محدار وردا قرعلتا مسجون قريب الله إز وردا حدش وردا مسم مخانون مستي جنوسايد أو كناز بتحاسيان تدمير بركز بول تجمعات مسرة المعات سلزلوه توسع حاجز قبر سناي تولر تنفتو تعدن يدلينا يكبل تويعو سلطان تግራይ مراسي كركب وقدني قبل دكتور ابراهام بلايا فليطم كلل تግራይ نهنصت سلام لمعات اندستسلف منسي تدليا قبل منيستر قولان كابن دكتور ابراهام بلاي غليصولا اب اواش 40 ماخل غزاو ديموبلايزيشن اب السودان تصنحنا مارص سلام تقبلهم نا بهاغروم بستملسو اب غون مس حوحات زنبورون بتلم دار مسبعنا تبال صوعو ابالات مرها غبري مزازم سلطنات حدثو تخايدولام اب ات مدرخ منيستر كابن قلامان ابراهام بلاي نمكتل كوميشنر بهراو تحدثو برغادير جنرال درب مكريا حاويسو بركز بولو سب سلطان فيدرال ترخيبوم منيستر كابن قلامان دكتور ابراهام بلاي نامرات سلام بمصعبنا بهاغروم تمليسوم نسلطنا تحدثو بمكتتالوم زلوون عدا غليصلوم منግስት فيدرال اب تግራይ سلام نمصناعن لمعاتن مرغغاطن زيفتون ነገር ከም ዘለ بمغلاط ጉጅላ عنقو صحوحات ግና ላዕለ ህዝብየ ብዝብለ ተሐሳስባ حزውን አንቃፋይና ኾነ መምጾብሪያላም تقول بزرگو حونه حسد وره حزبي كدناغري غبون زبل دكتور ابراهام بلاي حزبي ابغون منغستي بمخان لمعات نخقلات فصاوعي تقريبولام عنقوص غجل حوحات اب سلطان اب صنحلوان هاجر اب كند ملمعن والقربحو يقدم كم زنبره بمخصاص منغس فيدري بمسرت سممعنات بروجرات بيزغبرل تغبرات كلهم متناخير كم زغصلون ارغاغيصم ابزحزوان كلل تግራይ زدليان لمعات سلام نستسلف مناسيات برنا بعودو غزاور كم زيكونو وناغنزيبو ስለዝኾነ ድማ መንሰይ ስልጣን ክረከበለው ኢሉም መጀመሪያ ቅርጽዋ ከለው ተሃገር ንሰም ጥራሕ ዝገዝእዋ ሃገር ገይሮም የመቅሚጠምዋል ንሰም ተወጽም ክነብሩ ከምዘ ይኽእሉ ጥራሕ ይምዝሓሱ ካሊ አካል ሃገር ክመርሕ ይኽእል እዩ ዝብል አተሐሳስባ ይብሎም ስለዚህ ወሪድካ ይንበር ድዩ ዝብል ነገር ንዓም ሲኦል ይኾይነው
ስለዚህ ሰብ ኮንካ ምንባር ሰራሕተኛ ኮንካ ምንባር ካሊእና መርሐካ ምንባር አይፈልጡን አይደሊኑን ሃገር ግን ናይ ኩላህና ሓደ አካል ብቻ ሒዝዋ ዝጓዓዝ ሃገር ክትህልይ ትኽእል ከምኡ ዝበሃል ጉዕዞ ስለ ዘይለ ንሶም ግን ንሱ ጥራሕ ነይሩ ድሌቱ ንዕኡ እዩ ካብዚ ኩሉ ነገር ጠንጢኖም ኣብዚ ዝነበረ ፍጥነት ስለ ዘይከኣልዎ ኩሉ ካብ ቁፅፅሮም ወፃእ እናኾነ ካብ ኢዶም ቁፅፅር ስለ ዝወፀ ተኣኪቦም ንህዝቢ ትግራይ ከታልሉ ሓልዮት ህዝቢ ዘለዎም ኣምሲሎም ተደፊእና እባ ተባሪርና እባ ከጥፍኡና እባ መፁ ትግራይ ክብትንዋ ክጭፍልቕዋ እዮም ትግራይ ከዳኽምዋ እዮም ህዝቢ ክጥፍኡ እዮም ክወሩና እዮም ዘይተባሃለ ነገር የለን ንዚ ኩሉ ፕሮፓጋንዳ ግን ያው ናህና ማሕበረሰብ እውን በቲ ግዜ ዝነበሮ ኣረዳድኣ ስለ ዝፈለጡ ብዘይካ ንሶም ካሊእ ዝዛረብ ኣካል እውን ስለ ዘይነበረ ሚድያ የለ ጋዜጣ የለ ሓሳብ የለ ትግራይ ዓፊኖምዋ ስላቕሚጦምዋ ዝነበሩ ከምታ 83 እንግዲፎምዋ ዝኸዱ ተመሊሶም እውን ናፍታ ናይ 83 ዝገነፍዋ ተመሊሶም ደሴም ቋንቋ ተመሳሳይ ሓሳብ ገይሮም ብምሉእ ህዝብና ኣዕሲሎም መንእሰይና ህዝብና ሃፍትና ኩሉ ኸዓኒ ክንደይ ማሓዙትና ክንደይ ቤተሰብና كم زسانا حد تقرأي يفلتي. مكتل كومشنر بهراو تحدث برغادير جنرال درب مكوريا بوغونو نعمرات السلام تقبلهم نابتي ماخل زموت زيغاتات سراح مفلاي مزغابن مرغغاتن بتنققت ساليتون اب سلطنات تحدثون خاطو كم استغبر رديوم اب كصالون صفحاتن امقات زلوم سلطنات تحدثو كم بزوهاب صريح الله امباسادر سلام بمخان لمعاتن حدنتن هاجر نمرغغات اب زغبر صعرسات كلهم بصحيتهم حيزوم نخواسو صاوعي تقريبيم انتخون اب سودان دركبار مسبعانتي بمسرح ديداري حلف الله زبل زينا من صاغي فلطيوم بانف السودان كوينو لوقتو معرب تግራይ بمفصام كم دركب زنገረሉ ارم سبعه نهزبخ بمጭبربار زمص حقኛ سلام يلنا بتحت زبل رأستي 12 مጋቢት 2026 اب زوصو مغلصي سرعت بلጽግና حيلታት ጸጥታ ትግራይ بحفشام ارم سبعه ድማ بفላይ نمفراس شرح خገብር كم ጸንح بمጥቃስ እቲ ስርዓት ንባዕሉ ፕሪቶሪያ ዝጻረር ተግባር ይፈጽም ከም ዘሎ ኸሲሶም ደገፍቲ ስርዓት ላለ 500 ኣባላት ارم سبعه زغربولهم ناي سلام تعويت تقبلهم ابي كل العفار ناب دركب ماخل مسلطني زتسنابت سراويتاتهم سلطنا يوصلوا زبل بعراي ولد دراما وزعم يركب زبلتي مغلطي ابالات ارم سبعه سلام وريدو بحقهم مسرحنا بمحبرسبهم عدكم موريدهم كصنبرو حريهم كوان تخونم كمالا زغبو قرم خنات كيتمالن كاب سرارحن بوليسن وصاي بزخونه فنو اكايدان ابي كم زعانه تغبار كم زي ساتفون زتساتفون كم زيلون افليت نيريم وطري إثيوبيا إيرتران أفريقيا كلا كينات عالم كخوني خلي كبلو تنتي تاغليصوم أبو مونغو إثيوبيا إيرتران زكايد داغما كينات كاب سلسة غرات كساب 15 هاغرات زساتف كلا كينات عالم أفريقيا كخوني كم زخل كلا سلام تان بروفيسور شتل ترومبلا تنقهم اتي بروفيسور نيجنس انادول ابزها محبريتا أبو مونغو كلتين هاغرات زلوتري ناغدد ممچو زباون هاغراون حيلتات بغتان ابتجت كسحب كم زخل حبيرولام دسغاتن موغاد إيرترا بغشتا ጉዳት ኢትዮጵያ ኢዳካ በመታው ዶክተብልን ኣብ ሰላማዊ ተቃቅማ ወደ ዓሰብ ድርድር ክትጀምርን ዲፕሎማሲያዊ ጽቅጥ ክሕይል ከምዘሎ እትኺለ ሓሳብ ኣቅሪብላም ከምዚ ኢኮኖሚስትን ኢንተርናሽናል ክራይሲስ ግሩፕን ዛመሰላት ከላቱን እዚ ኣብ ቀርና አፍሪካ ዝረአ ዘሎ ናይ ጸጥታ ስጋት ብቕልጡፍ እንተዘይተፈትሑ ናብ ዓለማዊ ቅልውላው ከስዕብ ከምዝኽእል የጠንቅቃሉ ብተወሳኺ ኣሜሪካን እስራኤልን ምስ ኢራን ዘካየደ ዘሎ ኩናት ንቀርና አፍሪካ ክሳብ ክንደይ ክጸልዎ ከምዝኽእል ተንተንቲ ፖለቲካ ማእከላይ ምብራቕን ቀርና አፍሪካን ዓብድራሕማን ሰይድ ኣባ ሃሽምን دكتور مبرهاتو آتو برهانن زلوم سجات جليت مالهم عبد الرحمن سيد اتاب ماخلاي مبرغ زكير زلوكينا تاب العلي قرن افريكا اونتاون على تاون تلواتات كام زلوي زارب ابزوان زي امارات اب قرن افريكا بصوماليا باثيوبيا السودان كاب قرن افريكا وتاخاب كم بعل ليبيان الجيريا ابزلو ግጭታት ተዋሳላ ተባይላ ተሕመያ بفلاي بتاب كاب قرن افريكا زلقلولاون وجن بقتا كتكسس ጸኒሓ ነዚ ድሕረ ባይታ ምርኩስ ዝገበረ عبد الرحمن حزقن امارات ولا
بعلي أيتو ومبر كابيران بزقات ما زلو دبداب تتحيز أيزلام نتاب زحلف عمتا تابي كرن أفريكان كالوت كابتاتن كتكايدو تنحت متتاو كتقدلون من الباتون تغليلا كتقوارتون تخلي أكبل قام يغمت دكتور مبرهاتو أتو برهانو وانت مساسر ردي تزلو خينو ولا كواتو قنا أبي مجمرتو سلزولو نابي قتو كم زمرح كفلت انت زي تخالم اتخوينات انت تناوي امراتا بهاقراو دحننتا زيبيتاو قداتا كتدهب كم تقدد يامن أبي زحلفو رح امرات كاب يمن كم صحابتي زنقر أبي سومالون بزيكا أبي بربرا بكالي هلاوي بلان أبي سودان مسد عمل سريع خونا أبي مبرق ليبيا مسد جنرال حفتار تقبرو تهدرو دقفات دو نختبلو بزوح زغتات كم زيقبر الله زحبر عبد الرحمن بسنك خوينات إيران زقات مازولو دبداب اتاب وطاي هاغرات تقبرم بتتاو نختو حدوك قدداي بمفال كوينات إيران أبي كرنا أفريكا زهلو تلواي تنتن إذا كابناي نداد كتبا تقليلا زيوتت إمرات درو بدبداب مسالات درونات إيران كتبا تنكف بمهلاو زين معخلاي مبراق أناويت زولو دبداب انتزي هاديو اتهاجر بخبير كمتهسة دكتور مبراهات يردم إمرات والا كابناي نداد كتبا وطا أبي نقدن تريزم كتواسا انتفتنت أبزي عصرت معالتي علاماتات ندادي أكون معالبو نفرتا بغطالي دبدب سلزولم أبي كندنا بقدامنا وشتا كتمت كتقدد يابل الزياب هاقرات ماخلاي مبراق تخصيت زولون أي مسايلات درون متقعاتي وفري بوتم إيران تدقفهم هزبولا حماسن هوتن نغايقوها رعبي سخفت حدير اللام بفلايتي أبي يمن دركبوتي كمتي إسرائيل نحماس كتتكع انكلانا إسرائيل أمريكان مراخب بفولي زتكع زنبرا حازقون إيران بمدقافة بمتعب باب المندب تمساسال متقعات بمكاد نمسمر نقدي نداد علمنا بعبي كي تلو شغلت حدير اللام عبد الرحمن سيد نزسقاتات بمقلها زوم أبي يمن زلو عطوات هوتي أبي لعلتن بباب المندب زحلفا مراخب متقعات بمفتام نزكابي كوخو يخل يميبل متعبو باب المندب بمبرق مسيمن بمعراب مسي إرتران جبوتن جداوب كابنا بن هنداو كانسن كيح بحرن مراخب زحلفا لا قداسي استراتيجيكاو متعبو بايوم أبزبوت هزفتر زخون عينة توكوت كان مسمر كيح بحر كناو تيخليو اتحادقا انتقاتي مخا إرترا جبوتن سوماليانين بغتات الوايبل أبتو قدايزي اتا مسيران أبي كنا تتعميدا زل إسرائيل نتا سومالي أكال جزاتها تبلا سوماليلاند أبي مودات زحلف عمد كم هاجر أفلوج مهاباون أبتو زوبا حدش كوننت كفتر عبي تخلولام أمريكان إيران أبي سنة عسران حميشن عصر تغلط معتا زغطسلة أبي على إيران دبداب أكايد نيرانيان نتي إيران تمعبلو لله زبالو سلسة مدبرات نيكلر عنينا يبنفالكا اتي دبداب قواريجانام إسرائيل بدحرزيا عن سوماليلاند كم هاجر أفلو تهباتام سوماليلاند وندرو أبي إسرائيل إمباس كفيتالا منيسر قدات وطا إسرائيل جديان ساروون أبي مجمرتا سومن دايزا حلفة الرين أبي سوماليلاند تاريخهم مبتح بمكاد مس بريجدان سوماليلاند عبد الرحمن محمد عبد الله تراخيبيم إسرائيل نابعتوغاتو تي بزيادة نختقرب نسوماليلاند مرقص إجري نختقبرا زتتقمتلو ميلاك خون تخلو كمزلو قلتن تنتيزاربهم إسرائيل كاب سوماليلاند ناتبقست نوتي كتتقع تجميرا هوتي نسوماليلاند كدبدبوا يخليهم إسرائيل سوماليلاند كم هاقر أفلوتم صحابوا متنقات هوتي نزنت رينير كبل إيتنتنم إتاب إمرات إسرائيل كمتلقف زنقر الله إثيوبيا دمام مسوماليلاند آتياتو زنبرت سمم عفدق بحرن أبي العلقايح بحرن عصبن بترقاقا متكايدو زلانا ورار بروباغاندا ون نتاب ماخلاي مبرق زول حوي نابي كرنا أفريكا كسحاب كم زخل قلتن تنتي يتنقهم حتى أفدق بحرن تتكامدت ودبن بحقهم من قد بزيتن لزمن كيكايد ناتقبو بحيل ورارن كترقاق مفتان نتي قدم استقبره هيوتا معيت شحات زهلق جيغا مدقامي بلوتن تنتيم عبد الرحمن سيد استبحال تنتانيم اتي قدامي مليسر أبي أحمد زكايد زول مدلوات قدام مصرات حيل بحر حتى أفدق بحرن نزوبانا بكالي قلولاون كناتن زمر رحيب بمفال قدامي مليسر أبي بباروخت إسرائيل أمريكا نتتا زوبا كحل إيه بمفال وتعدرات بموداب نابي كالي رتمي كامرح كام زخلي ردم قدامي مليسر أبي أحمد أسران شديشن تري كلتاشن عصر شو منتن عام تمرت نيتوكلت بيت مخري إثيوبيا انتس ببالي انتس ببولي أفدق بحر مركابة يترفن كبل تحني نيريم منقس إرترا نزو حتوتات بحرن ودبن اهقراو حق زقهس حلمي بمفال كناس قوي سمعيم
مس حوحاتن الشعبيان صمد خمس فترة زنقرلو أتو قجل فانا أمريكا شبرتنيا ويدما قجل قبرر عد ختبل سيماتهم بسفحو آيس بزبل زفلت أخبر تحقي إميغريشن قمركن أمريكان وعلى أبال فانا يلو زقلت أسلومن بقالو نابي تشيبيا كم سوغوغو أفليت نيريم أزمم حدار بريزيدان ترامب هابي قداي سدتنياتاتن حاتت تعقبان زخطولو بوليسي زفت امتكال بسوكنا تقراي بزتاسا سراب لعلتو الكسب صفحات قبنا تقريب الله ازتكال بحامس عصر تخلت مقابيت 2026 مسر سئل نايتو الكسب دقيفو أبزوس فرد صحف فتام قهسات سبا مسلات عبال عطو قجلن صلوا فتار متنات عليتن كبل قليت ويم اتو الكسب ابتهاجر كم سدتنيا كرخبوم زقبار بحاتات كم استخلكلا زقلت تتكال أبز حلفسهم النابي تشيبيا كم استسقوق فليتيوم اتمسك كبرتي قبنات قهسات سبا مسلات شو مزل عالزلو سولومن بوغالام حلفتي إميغريشن مسو زتاساسرو حسابات محبراو مرخبتات مسرقاقت كم سقوقو يوم زقلتو ابتم حسابات محبراو ميديا أبال نايتي درجة سلسة قبرش براو قجلفان مخان بقلتي آفليكيلوم بتوسخي تقعد سولومون بوغالو تغارو كابي تشيبيا خصنتلوم بزبل عبد العليوم سدتنا عمتن كفتم تاوعي تقريبي كل كاسيسيوم عب فيسبوك العالمي تشح تختلتي زلو سولومون بوغالم عب محبراو مرخبتات زرقحوم صحفات بستاساسر عب العلي تغارو عمتن بمقسقاس سومو كل علزي نمجمرتا غزي كونان نمخصب زي سرح زي بيرو اوف انفستيجيتيف جورناليزم استبحال تكال غازيطنينت بخلت شحن 20 كلتن عبزوصو مرمار صبصاب سولومون دشومو تقايسو يركاب تتصبصاب فيسبوك مسكنا تግራይ ተተሓዛብ ኢትዮጵያ ዓሌታው ዓመት ኣብ መላዓላብ ማሕበራዊ ሚድያ ተሳቲፎም እዮም ብዝብል ብግዳያት ዘቐረበ ክሲ ከም ዝመርመረ ይገልጽ እቲ ጸብጻብ ወሱኻ ብክልል ኣምሓራ ከተማ ጎንደር ዝተቐተለ ትግራዋይ ዛንታ ከም ኣብነት ዝጠቐሰ እንትኸውን ስድሮ ነቲ ቅትለት ላዓይሉ ኢሎም ካብ ዝኸሰስዎም ጽሑፋት ሓደ ሰሎምን በጓል ዝጠቃዕ ይርከብዎም ሰሎምን ኣባል ዝኾነሉ ዕጦ ጉጅለ ፋኖ ዝተመደቦ ጉጅለ ሽበራ ደረጃ 3 ዝብል ምዃኑ ኣገልግሎት ኢሚግሬሽንን ጉምሩክ أمريكا مقلاتو أب محبرة مرخبتات يزرار بالله بمسرة أقول زيجنتن إميغريشن إن أمريكا عبارات زو معبزي استخاتة وجلتات زخون والكسبات نابتها قرمتها وكل كلون ناي سدة نياتات بس الكحدو قني خليام بس قبرش براس تاسع صورة كبارات بتزامات في حكم زخون زقل مقلت تتكلم ببزحة جزء بس قبرش براس تاسع صورة تباهلهم زي يحسب والكسبات نتفتات ون كملكات يخليبل بس قبرش براس تاسع صار مخنات ناب أمريكا متاو كاب زخل كل مخناتات كبير مقولات ويموت نمبت حاسب كام قبر شبراو نتفتات من على زبل حدا وكيل وي أبال لحدا قبر شبراو تكال مخان كمون شبراو تكبارات مدقاف كابتهم مخناتات يوم بمسرة بوليسي تكال جوجلتات قبر شبراوي أب ثلاث درجات مقالم درجة حدا بمنستر قدات وتع أمريكا كم قبر شبراو استمدبه نايوت أتكالي وتوم أبز مدب زلو أب قبر شبراو نتفتات كوافر ويدمام أب كم زامسل نتفتات ناي مغفر عقب من علمان اللوم قبر شبراو تكباراتهم نزيقات هات أمريكا وين هاجروا دحنة أمريكا ونعبي سقات كسب زخيلك خونلو درجة خلته جلتات علامات إميغريشن كبهال كم قبرش براو جلتات استبويان يام كفل قدات وتأي مسوان عقاب حقي بمخار ويدما بحطوان عقاب حقي كبيين خل أبز مد مسز مدو جلتات متسار زلوم زيقاتات وتأي ناب أمريكا كياتو خل كلام سالساي مد باب كلهم حراز إنك سخص حيلفانو دركب اللخينو كابتن قدامت كلته مدابتات بوفلي عقاب بمنيسر قدات وتأي أي مزازن أبز مد دركبات كلات بمسرة أقلقلت زيجنتن إميغريشن أمريكا زي تمدب قبر شبراو تكالات تباهلن ونيتوعا إذا حبرتها كلتو العلي والكسبات إذا حقفوا جلة أبز مدب كم زكاتات يحبر سودو ويزي تودو كونو كم زخلو ودي ردم أبي قبر شبراو تكبرات زوافر ويزي تساتفو نوس أكلات زلو وجلتات أبز مدب كم زكاتتو سبتابات ملاختهم كم درجة حادن درجة خلتن تكالات بسرعة كانت زي تبينو تكبراتهم تراي كم قبر شبراو تكالات كوسد بوقعاتي قبرم كبل قليتهم تتكالا بزهابو مقلتي حدا قجلة درجة سلسة قبرش براو قجلة تواهل كتوعد يتوعن ببيان زوسن كم زخانة قليتو يقدا ستتكال زهابو حبريتا وسانا بس قمقام مملكتها حاجزات إميغريشن بستاساسر ببقودايو كم قوداي كم زوسن يقلت بيان درجة سلسة ممداب كغيرن كلوات نون زخل مخانيز قلت آبال عطو قجلة فاندو سلومن عبز قبرك على محتاتا بيتفردا بإميغريشن كوتر عبز نبروان كم ستاسر قليتو اتخصاب وان كينا تقراي زلت أفهم ناي فيسبوك صحفات زتاساسر مخانون تحبيرم قبل على سدتنياتات ترير سقمتي يوسد كم دلوز دربول من محضر ترامب محبرة من رخبتات تقيم فيزا استوهابهم سبات محبرة من رخبتات صحفوات صحفاتي كتاتلو بزبل يخصص نيريم
ነዚ ክሲ ዘቕረቡ ማሕበራት ሰራሕተኛታት ኣሜሪካ ተሰጎምቲ ንመሰል ሓሳብ ካናይ ምግላጽ ናጽነት ዝዳፋይ ዝብል መካትዒ ከም ዘቕረቡ ሮይተርስ ሓቢሩ እዩ። ኣብቲ እዋን ነቲ ክሲ ምላሽ ዝሃበ ምክትል ወሃቢ ቃል ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ግን ንሽበራ ዝድግፉ ወጻእተኛታት ክንቅበል ግዴታ ይብልናን ኢሎም ትራምፕ ተኹሲ ንምቁራጽ ምስ ኢራን ዝርርብ ክጅመር ዝብል ብመሻርክቲ ሃገራት ንዘቐረበ ሓሳብ ነጽግዋም ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ትራምፕ መሓዙት ኣሜሪካ ዝኾነ ሃገራት ማእኸላይ ምብራቕ ኩናት ኢራን ደው ንምባል ዲፕሎማስያዊ ዘተ ንምጅማር ንዝገበርዎ ፈተነ ከም ዝነጸጎ ሮይተርስ ብዛዕባ እቲ ዘተ ኣፍልጦን ዘለዎም 3 ምንጭታት ብምጥቃስ ዘውፅኦ ጸብጻብ ኣመላኺቶም ኢራን ብግዳ መጀመርታ መጥቃዕቲ ኣሜሪካን እስራኤልን ደው ከይበለ ተኹሲ ደው ምባል ሓሳብ ከም ዘይትቕበሎ ኣብቲ ጸብጻብ ዝተጠቐሱ 2 ላዕለዎት ምንጭታት ኢራን ይጠቕሶም ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ዝነበረ ዝርርብ እትሽምግል ዝነበረት ኦማን ዳግማይ ዝተከሉ ብዙሕ ግዜ ከም ዝፈተነት ይግለጽ። ይኹን እምበር ጻዕዳ ቤት ዋይት ሃውስ ኣሜሪካ ኣብዚ ግዜ እዚ ክትዛተ መደብ ከም ዘይብላ ብንጹር ኣፍሊጦም ትራምፕ ወተሃደራዊ ዓቕምታት ኢራን ንምድኻም ዝካየድ ዘሎ ወተሃደራዊ ወፍሪ ክቕጽል ከም ዝደሊ እዩ ዝገልጽ ዘሎ ሓደ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ኣሜሪካ ኣብዚ እዋን እዚ ዘተ ኣየገድሰናን እዩ ነቲ ጀሚርናዮ ዘለና ተልእኾ ድማ ብዘይምቁራጽ ክንቅጽሎ ኢና ይብል። ካሊእ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ድማ ነቲ ዝካየድ ዘሎ ወተሃደራዊ ወፍሪ ኣሜሪካ ማለት ስርሒት ቅያዊ ቆጥዓም ብዘይ ምቁራጽ ይቐጽለሎ ኢሎም ኣብ መጀመርታ መዓልታት ኩናት ሰበስልጣን ኣሜሪካ ነቲ ግጭት ንምህዳእ ምስ ኦማን ከም ዝተዘራረቡ ይግለጽ። ሕዚ ግና ክልቲኦም ወገናት ነዚ ግጭት ብዲፕሎማስያዊ መንገዲ ንምፍታሕ ድሌት ከም ዘይብሎም እዩ ዝሕበር ዘሎ። ካሊእ ምንጭ ድማ ላዕለዋይ ሓላፊ ጸጥታ ኢራን ዓሊ ላርጃኒን ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኣባስ ኣራግችን ምክትል ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ጄዲ ቫንስን ዘሳተፈ ብመንጎኝነት ኦማን ዘተደልዮም ከም ዝነበረ ይሕበር። ሕዚ ግና ሰበስልጣን ኢራን እውን ምርገጾም ከም ዘትረሩ እዩ ዝንገረሎም። ሓደ ላዕለዋይ ሓላፊ ኢራን ከም ዝሓበሮ እስላማዊ ሓለዋ ሱብራ ኢራን ንመጻብብ ሄርሙዝ እንተኸሲራቶ ወይ ካብ ቁፅፅራ ወፃኢ እንተኮይኖም እቲ ሃገር ኣብዚ ኩናት ክትሰዓር ከም እትኽእል ብምሕባር በዚ ምኽንያት እዚ እስላማዊ ሓለዋ ሱብራ ኢራን ኣብዚ እዋን እዚ ዝኾነ ይኹን ተኹሲዶ ምባል ወይ ድማ ዲፕሎማስያዊ ዘተ ከም ዝቃወም ይገልጽ። ብሰብ ኣልቦ ነፋሪት ዕላማ ዝተገበረ ወደብ ፋጃይራ ንሕቡራት ኤሚራት ዓረብ ኣዝዩ ትርጉም ዘለዎ ቦታን ሓደ ካብቶም ዝዓበዩ መኽዝናት ነዳዲ ማእኸላይ ምብራቕን ምዃኑ እውን ይግለጸሉ። እዚ መራኽብ ነዳዲ ዝመልኣሉ ቁልፉ ቦታ እውን እዩ። ፋጃይራ ኣብ ወሽመጥ ዓረብ ዘይኮነስ ኣብ ወሽመጥ ኦማን ስለ ዝርከብ መራኽብ ኣብ መጻብብ ሄርሙዝ ምጓዓዝ ኣየድልየንን እዩ። ሄርሙዝ እዚ ኩናት ቅድሚ 2 ሰሙን ካብ ዝጅምራ ትሒዙ ብግብሪ ንመጓዓዝያ ባሕሪ ተዓጽዮላ። ፍትዋት ክብራትን ቤተሰብ በኩል ሚድያ ንሰዓት ዝሓዝናዮም ሓበሬታታት ነቶም ክትከታተልዎም ዝጽናሕኩም ይመስሉ ነይሮም። ንሰናይ ምክትታልኩም ብምምስጋን ናብ ዝቕጽል ብኻልኦት ሓበሬታታት ክሳብ ንራኸብ ንምድለዋትና ላይክ ሸር ንሚድያና ሳብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ በኩል ሚድያ ኹኑ።